دبرت اليوم كيك، الكيك العادي متاعنا اللي نعملوه في الدار، cake simple خفيف وبنين يحضر فيسع، نجمو ناكلوه مع التاي، مع القهوة، مع ال jus، مع اللي تحب انت. بالمكونات: 4 كاس حليب، كاس ناقص شوية سكر، كاس غير ربع زيت، 3 كيسان فرينة نحضرهم بعد ما نبدا غربلتهم مليح، وشوية خل أبيض، زوز سكر vanillé وزوز خميرة. donc نبدا نحط العظم، نركضها شوية باش تتحل، نحط السكر vanillé، نحط السكر ونركضها مليح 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 حتى لين تولي لي هكا. توا نحط ياغورتة، نحط الحليب، نحط الزيت ونركض. توا نحط الفرينة ونحط فوقها الخميرة، خلط مليح، واخر حاجة نزيدها هي الخل. لازمها في الاخر تجي هكا. ندهن الطبق متاعي بشوية زيت، نحط الخليط متاعي، ندخلو لل four، وهكا طاب الكيك متاعنا.